بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي الطلبة، نحن بصدد تحضير دروس خصوصية عن طريق التعليم عن بعد في مادة العلوم الطبيعية لتلاميذ السنة الثالثة ثانوي شعبة العلوم التجريبية. نتمنى من خلال هذه الدروس أن نكون قد وفينا، ونتمنى كذلك أننا من خلال هذه الدروس أن نعطيكم كل الطرق لتحضير شهادة البكالوريا. أول درس نتناوله في هذا اليوم هو عبارة عن تركيب البروتين، والبروتين الذي نتناوله هو عبارة عن المادة الأساسية التي من خلالها سنتناول في كل المنهاج دور هذا البروتين في كل الوظائف الحيوية. وقبل دراسة تخصص هذا البروتين في كل الوظائف الحيوية، نريد الآن معرفة أين يتركب هذا البروتين وما هي المراحل التي تتم خلال هذه الآلية للحصول على جزيئة البروتين. نتناول في هذه الحصة اليوم العلاقة بين المورثات الموجودة في النواة والبروتينات الموجودة في الهيولة. هذا السؤال نحاول الإجابة عليه من خلال هذه الوثيقة. لدينا في هذا الشكل المورثات اللي هي عبارة عن ADN موجود في النواة، أما البروتينات فنجدها في الهيولة. ما هي إذن العلاقة الموجودة بين هذه المورثات الموجودة في النواة والهيول والبروتينات الموجودة في الهيولة؟ إذن هذا هو سؤال الدرس. ما هي العلاقة الموجودة بين الADN في النواة والبروتين الموجود في الهيولة؟ نعلم أن الADN هو عبارة عن سلسلتين ويتكون من عدد من المورثات. مثلنا هنا مورثة رقم 1 ومورثة رقم 2. هناك المئات من المورثات، وسلاسل الADN طويلة جدا. للاختصار مثلنا فقط جزيئتين. لاحظ اللون الأحمر مسؤول على تكوين البروتين رقم 2، ولهذا لوناها بالأحمر. المورثة رقم 2 ذات اللون الأسود مثلناه باللون الأسود، مسؤول على تركيب البروتين رقم 1. كيف وجدنا المورثة في النواة تركب بروتينا في الهيولة؟ لابد من وجود علاقة إذن بين ما هو موجود في النواة، المعلومة الوراثية، وانتقالها إلى البروتين. هذه العلاقة هي عبارة عن آلية تركيب البروتين. هناك إذن وسيط ينقل المعلومة الوراثية من النواة إلى الهيولة ليترجمها. هذه الآلية نسميها التعبير المورثي. مفهوم إذن التعبير المورثي؟ التعبير المورثي إذن قدرة المورثة على التعبير عن نفسها، وذلك باصطناع بروتين خاص بها. أعيد: التعبير المورثي هي قدرة المورثة الموجودة في النواة على التعبير عن نفسها. ما معنى التعبير عن نفسها؟ أي قدرتها على اصطناع بروتين خاص. هذا البروتين نجده في النواة. هذا هو مفهوم التعبير المورثي. علميا نترجم هذا التعبير المورثي بآلية تركيب البروتين. آلية تركيب البروتين. ولكن
ليتركب البروتين في الهيولة ومصدر المعلومات الوراثية في الADN الموجود في النواة، نبحث إذن عن العلاقة. ما هي إذن العلاقة؟ قبل الإجابة على هذه العلاقة اللي هي الأيغان الرسول، لاحظنا أن البروتين يتكون في الهيولة، ولكن الهيولة هي عبارة عن مادة أساسية غنية بالعضويات. أين بالضبط يتكون هذا البروتين؟ الهيولة مادة غنية بالعضويات، أين بالضبط؟ السؤال الثالث: مقر تركيب البروتين. درست في السنة الثانية عزيزي الطالب البنية بالمشعل الإلكتروني لخلية حيوانية ونباتية. من الأشهر الخلايا المكونة للبروتين نأخذ كمثال الخلية الإفرازية البنكرياسية. هذه الخلية البنكرياسية نجدها في الغدد ذات الإفراز الخارجي الموجودة في البنكرياس. عندما تلاحظ هذه الخلية ترى أن شكلها مثلث. تسمى هذه الخلية خلية عنقودية. خلية عنقودية تتميز بتموج قمي، غزارة الشبكة الهيولية الفعالة، والشبكة الهيولية الفعالة لابد أن نرسمها غنية بالريبوزومات. جهاز جولجي متطور. كثرة الميتوكوندري. هذه كلها صفات تتميز بها الخلايا الإفرازية. الحويصلات الإطراحية القريبة من الغشاء المتموج. للكشف عن مقر تركيب البروتين نعامل هذه الخلايا، نخزنها في وسط يحتوي على اللوسين المشع. اللوسين هو عبارة عن حمض أميني يدخل في تركيب العصارات الهاضمة التي تفرزها هذه الخلايا البنكرياسية في مستوى العفج. بعد مضي ربع ساعة من حضن هذه الخلايا في وسط يحتوي على اللوسين المشع، نلاحظ تمركز الإشعاع في الشبكة الهيولية الفعالة. هذه النقاط بالأحمر هي تمركز الإشعاع. بروتين مشع. أعيد التجربة. نأخذ خلايا عنقودية من المعسكلة. هذه الخلايا العنقودية هي خلايا ذات إفراز خارجي، وظيفتها إفراز عصارات هاضمة، وكل عصارة هي عبارة عن مادة بروتينية. سنكشف إذن عن مقر تركيب البروتين. هل هو الميتوكوندري؟ هل هو جهاز جولجي؟ هل هي الشبكة الهيولية الفعالة؟ للإجابة على ذلك نحضن هذه الخلايا، نحضن هذه الخلايا في وسط يحتوي على اللوسين المشع.
اللوسين حمض أميني يدخل في تركيب العصارات الهاضمة اللي هي بروتينات. بعد مدة زمنية نفحص هذه الخلايا فنلاحظ تمركز الإشعاع في الشبكة الهيولية الفعالة. نجد في الشبكة الهيولية الفعالة بروتين مشع. من أين أخذ الإشعاع؟ من اللوسين المشع، من اللوسين المشع الذي استعملناه أثناء الحضن. إذن كيف نجيب عن هذا السؤال؟ ما هو إذن مقر تركيب البروتين؟ الإجابة تكون يتركب البروتين إذن داخل الشبكة الهيولية الفعالة. إذن الشبكة الهيولية الفعالة هي مقر تركيب البروتين. هذا فيما يخص المقر. إذن ولكن ما زلنا حول العلاقة الموجودة إذن بين الADN والبروتين الذي تشكل في الشبكة الهيولية الفعالة. إذن هناك إذن وسيط نقل المعلومة حيث ترجمت في الشبكة الهيولية الفعالة. والشبكة الهيولية الفعالة هي عبارة عن غنية بالريبوزومات. سنكتب البيانات لكي نتمكن من استنتاج مميزات الخلايا الإطراحية. غشاء متموج، حويصلات إطراحية، إطراحية أو إفرازية، ميتوكوندري، غلاف نووي، نقاط هذه ريبوزومات، هذه شبكة هيولية فعالة أو محببة والتي هي عبارة عن مقر تركيب البروتين. جهاز جولجي. هيولة أساسية. أؤكد عزيزي الطالب عندما تكون لديك الخلية أي حيوانية أو نباتية بالمجهر الإلكتروني هذا الفراغ نسميه هيولة أساسية. عندما يكون لديك كالخلية التي رسمتها في البداية خلية بالمجهر الضوئي الفراغ يسمى هيولة فقط. يجب أن تميز بين الهيولة الأساسية، تسمى الهيولة الأساسية إذا كان لدينا فحص بالمجهر الإلكتروني. إذن وعليه خلية عنقودية بالمجهر الإلكتروني. كذلك لا ننسى نوية صبغين. لاحظ في الغلاف النووي هنا نلاحظ ثقوب نووية. هذه الثقوب النووية هي المكان الذي سيخترقه الوسيط الذي ينقل المعلومة الوراثية من الADN إلى السيتوبلازم لترجمتها إلى بروتين. أعيد، هذه الثقوب النووية، هذا ثقب نووي. إذن أعيد، العلاقة الموجودة بين الADN في النواة والبروتين الموجود في الهيولة هي مادة تخرج، وسيط كيميائي يخرج عن طريق هذه الثقوب النووية. سنتكلم عليه في العنصر الموالي.